السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي أصدقاء ومتابعين قناة تجارب، أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة. يا رب تكونوا كويسين. حلقة جديدة من تجارب، والنهاردة الحلقة مختلفة. ليه مختلفة؟ لأن احنا النهاردة مش هنجرب حاجة، لا، التجربة النهاردة إن احنا هنعمل لكم منتج بيعجبكم جدا، حاجة بتحبوها جدا، كل الناس بتحبها، الأطفال والكبار والصغير، مفيش حد ما بيحبهاش. النهاردة هنعمل لكم التشيز كيك. خليكم معانا وتابعوا للنهاية، وما تنسوش اشتراك في القناة، سبسكرايب، نفعل زر الجرس، اللايك الجميل بتاعكم، ويلا ندخل على الفيديو.
وده يا جماعة كان شكلها بعد ما عملنا التشيز كيك وسبناها حوالي 5 ساعات في التلاجة. نبدأ نفك. بسم الله الرحمن الرحيم. بس يا جماعه ودي كانت حلقتنا النهارده مع التشيز كيك. يا رب تعجبكم. لو نوعيه الفيديوهات دي عجبتكم قولوا لنا في الكومنتات، نعمل لكم كل اللي انتوا عايزينه ونجرب لكم كل المنتجات اللي انتوا عايزيننا نعملها. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، اشتراك في القناه، تفعيل زر الجرس. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. نشوفكم في فيديو جديد مع تجربه جديده. انا عمرو مرجان ودي قناه تجارب. سلام.